البنات اليوم غادي ان شاء الله غادي نصوبو بريوات معسلين بكاوكاو. عندنا هنا كيلو ونص ديال الكاوكاو كنحمروه. عندنا هنايا نصف كاس ديال العسل، عندنا 125 غرام ديال الزبده، وعندنا نص كاس ديال ماء الزهر، وعندنا الورقه. هاد الكاوكاو هذا غنطحنوه حتى كيتعلك، ومن بعد غادي نزيدو عليه الزبده اللي غندوبو والعسل والماء الزهر، ونلتقيو باش نطحنو هاد الكاوكاو ونوجدوه. الكاوكاو ديالنا كنديروا واحد الكميه في الطحانه وتنغلقوها. العمليه ديال كنطحنوه ونحبسو حتى داك الكاوكاو تيتعلق. انا غنطحن الكاوكاو دابا ملي ساليه الطحين غادي نوريكم كيفاش كيجي كاوكاو من بعد ما تيطحن. شفتوا كيتعلق تيولي كيطلق داك الزيت ديالو. غنطحنو ان شاء الله كامل ومن بعد نلتقيو كي غادي هذا باش نخلطوه هاد الكاوكاو. وهاد الطريقه هذه عندي معتمده، كنخدم بها هذه المده ديال 10 سنوات. كتجي بها بريوه رائعه بنينه ومعلكه من الداخل، وكتبقى مده طويله ما كترطبش، كتبقى زوينه. وان شاء الله تنتمنى تعجبكم، ونتابعوا بقيه الوصفه منين سالي الطحين ونشوفوا. هذا الكاوكاو ديالنا بعد ما طحناه وتعلق مزيان تيطلق داك الزيت ديالو. كنزيدو فيه العسل اللي درنا، كنضيفو الزبده ديالنا، اما تنضيفوهاش كامله باردون، كنخدمو وتنعجنوها، ومن بعد كنشوفوا الا تجمعات لنا صافي كنحبسو. بعض الخطرات الا كان الكاوكاو مزيت بزاف ما كنستعملوش ديك الكميه كامله ديال الزبده اللي درنا في الاول. وهنا تنديروا ماء الزهر قليل منه، تنديرو داك نصف كاس كامل، ومن بعد تنخدموها كما كتشوفوا. خدموها مزيان تيدخل فيها ديك الزبده وماء الزهر والعسل. سمحوا لي شويه الا كتضبب الشاشه، تنخدم بيد تنصور بيد. تنتمنى واحد التعليقات جاوبوني في الفيديوهات اللي فاتوا في لي كومونتير انني كنهضر بصوت منخفض. نتمنى ان الصوت ديالي دابا يكون مسموع. صافي دابا انت يتخلط مزيان هاد الكاوكاو ديالنا. صافي كنشوفوا بلا هكا بدا تيتجمع في اليد، يمكننا نشكلوا منه كويرات. انا غنوريكم الطريقه ديالي. هذه واحد لا كوموند جاتني على غفله، و كنتمنى انها تجي مزيانه وتعجبكم وتشوفوا هذه الطريقه مزيانه وتجي. شفتوا الكاوكاو ملي كيتطحن مزيان. حنا ما استعملناش الزبده كامله وماء الزهر، يعني كاوكاو هو مزيان مزيت. صافي دابا ان شاء الله غادي نديرو كويرات ونوريكم الطريقه باش كنقطع الورقه، ونبداو ان شاء الله نلفوها ونتلاقاو من بعد من نلفوها نساليها منين نبغي نقليها. نشوفوا ان شاء الله باذن الله. بسم الله على بركه الله. الورقه ديالنا كتكون هكا على واحد، كنقبطوها تنتنيوها على جوج، ومن بعد كنجيو لهنايا تنقطعوا هاد الحاشيه هذه، تنخليو فيها شويه ديال العرض، ومن بعد كنطويوها. نوريكم كي كنديروا نخدموا هذيك. تنقطعوا شرائط هكا صغار باش ما كتجيش البراوه ديالنا كبيره بزاف، كتجي زوينه وحتى في المنظر. غنقطعوا هكا الورقه ديالنا، نديروا منها الشرائط. نوريكم دابا كي كنديروا نخدموا الطريقه باش نخدموا هاد الجوانب هادو، لان بزاف ديال
المبتدئات ما تعرفوش يخدموا هاد الجوانب هادو كيضيعوا لهم. تنديروا لها هكا، بعد كنحطوا الكره ديالنا، تنديروا نطويو هكا الطويه الاولى الثانيه، وهي البريوه ديالنا واجده. انا ما كنستعملش الطحين ولا البيض، كنلجا داك الشيء اللي كيبقى كنحشيه هنا في الجانب. هي البريوه ديالنا كتجي زوينه مقاده، ما تنحتاجوش الطحين. غنوري مره اخرى الجانب كي كيدير يتخدم. تنطويو داك الزائد الوسط وتنطويو البريوه ديالنا، كنديروا لها هكا مثلث وتنحشيو داك الزائد لداخل، تنقادوه مزيان. كتجي البريوه ديالنا زوينه ما تطرطق ما والو في القلي. ودابا نخدموا الطريقه باش نخدموا ورقه اللي عاديه مقطعه شرائط عاديين، كنخدموه مثلث هكا، ومن بعد كنخشيو هذاك الزائد هنا. البريوه ديالنا كتجي زوينه ما فيها لا تقطع لا معوجه ما والو، مزيانه. ونظرا للوقت اللي كتاخذ واحد نصف ساعه ولا ميمكنش غنصورها كامله، انا ان شاء الله منين نكملها كامله ونساليها ديك الساعه غادي نوريها لكم قبل ما نبدا نقليها. هذه هي البريوه ديالنا بعد ما طويناها وساليناها ودرنا الزيت يسخن. غادي ندوزو للقلي. شوفوا انت الزيت كتكون سخنات، كتبقى دير دوك فقاعات هكا. كنعرفوا بلي الزيت سخنات، ما خصهاش تكون سخونه بزاف، يعني كتسخن بحال هكا، يعني ماشي حتى كتسخن بزاف باش ما البريوات ديالنا كطيب في خاطرها، ما تجيش محروقه، كتجي محمره وزوينه وكتبقى فيها ديك القرمشه. الا كانت الزيت سخونه بزاف ورمينا فيها البريوات كتحمر وكتجي ديك الساعه مقرمله، ولكن من بعد كتبقى تتلوى. يعني الا كان الزيت غير بحال هكا يعني شاده السخونيه مزيان وبدينا نقليو فيها وطابت على خاطرها البريوات ديالنا، كتبقى البريوات ديالنا مقرمله واخا تبقى حتى شهر حتى شهرين ما تيطرى لها حتى شي حاجه. دابا غادي نكمل نرمي البريوات ديالي في الزيت. يعني ما كتحتاجوش نتوما يعني كميه كبيره د الزيت. انا بما اننا عندي هذه كوموند الزيت مقله كبيره باش كنخدم، غندير فيها كميه كثيره باش كتساعدني دغيا كتقلى وما كتاخذش الوقت. حنا غنكملوا الفيديو ديالنا، حنا غنخليوها تتحمر ومنين تحمر غنقلبوها وغنشوفوها، ومن بعد غنديروها في العسل ديالنا. هذه هي البراوات ديالنا تحمرات كما كتشوفوا، يعني كتحمر كتجي ذهبيه. دابا البراوات ديالنا يمكننا نحيدوها من الزيت باش ما نتوما كتجي محمره ذهبيه، يعني على ديك الزيت تبقى على ديك الدرجه، ما تزيدوش عليها العافيه باش كطيب في خاطرها كتاخذ الوقت ديالها. من بعد غنوضعوها في العسل. نفطروها مزيان بالزيت باش داك العسل ديالنا ما تياخذش الزيت يبقاش يلصق من على البريوات ديالنا. نضعوها كميه اخرى، نزيدو ما تبقى ديال البريوات. وهكا غادي نستمروا القلي ديال البريوات ديالنا. منين غنكملوها ان شاء الله كاملين غنتلاقاو في الشكل النهائي ديالها باذن الله. ودابا بعد ما سالينا القيل هي دابا كنتعسل. انا ما بقاليش العسل كثير، عاد درتو ايطاب باش نكمل
نكملها بالتعسل كلها. هاد الطلبيه جاتني على غفله والعسل ما فاتنيش. المره الجايه ان شاء الله الرحمن الرحيم نصوبوا العسل ونشوفوا الجميع كي كيدير يتصاوب كيجي عسل زوين ديال الدار فيه شويه ديال الاعشاب وتيبقى يعني ما تيجمدش لا في البرد ولا واخا ديريه في الثلاجه واخا يجي الحال البارد ما تيجمدش تيبقى كما هو. البريوه ديالنا بعد ما قليناها فرسناها هي كتجي زوينه محمره ومقرمله كتجي من الداخل محمره داك الورقه ديالها طايبه مزيان مقليات بقى فيها ديك القرمشه. وبالصحه والراحه ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده. وشكرا على المتابعه وما تنساوش تدعموا القناه ديالي قناه سناء للحلويات.